هلا، تعالوا اليوم خل نرتب هاي ال counter هنا. هذا مهجور، صدق مهجور. شي راح ابدي بهذا ال counter حتى افرغه واصفيه وارتب ذني يمه. هسه نشوف اللي يريده والما يريده. يعني ما ادري ليش مجرد البهارات دائما هيك يصير، ماكو فرق. البهارات يراد لها counter بحاله. هذا بعده بعدني بطور التنظيف، بس ننظف ذني الالوان. نسكويك حبيب لارين هذا. هسه كملنا هذا ال counter. الشاي احمد. مخلفات التنظيف مع الهوسة الصايرة هنا. بصراحة ننشفها. نسيت اقول لكم اني جلفت المطبخ دا نشفه. هسه نفرغ المسواق. شو اليوم كله زير جايب لنا، دبس رمان زير، زيت الزيتون زير، تمن زير. طبعا احنا نستهلك كاتشب كلش هواية. هسه هنا راح اسوي تمن باقلة. حمست بصل، راح نحمس الباقلة. هسه راح ندير التمن، وهسه حطيت له ماجي، راح اخبطه كل زين. وسويت زلاطة سريعة، طماطة وفلفل وبصل وليمون، حط لها زيت زيتون وملح فقط. هسه صبينا التمن.